ليش انت ما بدك تاكل؟ راعي مشاكل بقيرة. تعالي. لا تعالي لبنى. تعالي شوف بقيرة بده ياخذ حصة الأسد من الكل. بس عمين ولا عمين. مفكر حالك إذا بدك تلعب معنا نفس نملة تعمليش دوك هذا؟ ها بقيرة فكني تطلع قبيلة عندي. لبنى الحقيني قاعد عض فيي. تعال انت. شو اللي عامله بالغرفة؟ في لقطة ما لقطة. تعال نمول نملة. تعال شوف بقيرة مفكر حاله بده يخاوي علينا. نحن ولا ما تخاوي علينا.